رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. وإنه لتنزيل رب العالمين. وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين. نزل به الروح الأمين. نزل به الروح الأمين. نزل به الروح الأمين. على قلبك لتكون من المنذرين. على قلبك لتكون من المنذرين. من المنذرين. من المنذرين. بلسان عربي مبين. بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين. وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل. أولم يكن لهم آية أن يعلمه. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل. أن يعلمه علماء بني إسرائيل. फिर से أن يعلمه علماء بني إسرائيل. ولو نزلناه على بعض الأعجمين. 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 فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم. يروا العذاب الأليم. يروا العذاب الأليم. فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. فيأتيهم
نحن منظرون فيقولوا هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلون أفبعذابنا يستعجلون أفرأيت إن متعناهم سنين أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون أغنى عنهم ما كانوا يمتعون وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين ذكرى وما كنا ظالمين وما تنزلت به الشياطين وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون وما ينبغي لهم وما يستطيعون وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزولون إنهم عن السمع لمعزولون فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين وأنذر عشيرتك الأقربين وأنذر عشيرتك الأقربين عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين لمن اتبعك फिर से واخفض واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين फिर से واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين ठीक है लमन नहीं है लिमन है ठीक है लाम के नीचे जेर है फिर से पढ़े واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون
وتوكل على العزيز الرحيم وتوكل على العزيز الرحيم على العزيز الرحيم على العزيز الرحيم وتوكل على العزيز الرحيم وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين وتقلبك في الساجدين وتقلبك في الساجدين وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم إنه هو السميع العليم هل أنبئكم على من تنزل الشياطين هل أنبئكم على من تنزل الشياطين تنزل الشياطين تنزل الشياطين تنزل على كل أفاك أثيم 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 تنزلوا नहीं है تنزلوا تنزل على كل أفاك أثيم تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون يلقون السمع وأكثرهم كاذبون وأكثرهم كاذبون وأكثرهم كاذبون والشعراء يتبعهم الغاوون والشعراء يتبعهم الغاوون والشعراء يتبعهم الغاوون والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون
سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.